السعادة بالنسبة للمرأة صعب جدا. ماذا تفعلين؟ لا شيء. هاي هاكو، الجو جميل جدا هذه الأيام. أجل فعلا جميل. تارو، سأغير حفاظك ونتناول طعام الفطور. أود أن أخذك أنت وتارو لمشاهدة براعم الكرز والرمان. رائع، انتظر تارو، أكاد أنتهي. هاكو؟ نعم، ما الأمر؟ أين الأوراق التي كانت هنا؟ وضعتها في حقيبتك كي لا تنساها. هيا تارو، هيا نودع بابا يا صغيري. تارو، آكو، إلى اللقاء. جان وداعا. هيا تارو، سنتناول طعامنا. لا تفعل هذا تارو. هيا تناول طعامك الآن. حاضر. انتظر لحظة تارو. مرحبا. أهلا تارو، لا تبكي يا حبيبي، أنا قادمة. تعال، سأحملك على ظهري. عزيزتي، أنا ذاهبة إلى اجتماع النادي النسائي. حسنا، مع السلامة أمي. والآن أصبحت ملابسك نظيفة تارو. منزل ساكاموتو. هيرومي، كيف حالك؟ بخير، كما هو الحال دائما. كيف حال هايديكي؟ لا بأس. ما بك؟ لا تبدين على ما يرام. لا شيء أبدا. هيرومي، لقد أخذتني، ما الأمر؟ حسنا، ولكنك لن تفهمي الوضع على كل حال. لا مشاكل عندك. أنت متفهمة مع حماتك، وزوجك يعود باكرا إلى البيت، ويعيش أهلك قريبا منك. أخبريني ماذا هناك بالضبط؟ لن تفهمي الفراغ الذي يعيش فيه المرء عندما يغرق في رعاية طفله ويجد نفسه وحيدا فجأة. لماذا تقولين هذا هيرومي؟ ما الذي حدث؟ سأتصل بك في وقت آخر. ألو. إنها مصابة باضطراب عصبي. تارو. لا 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 لا. لقد نام أخيرا. الجو هادئ. حقا إنه فصل الربيع، لكنه موحش جدا. الحياة تبدو موحشة ومليئة بالوحدة بين العناية بالطفل والبيت. وإذا فكر المرء بالأمر جيدا يجد أن الحياة مثل قشرة البطاطا. زهرة الحياة عمرها قصير. الناس يصبحون شعراء عندما يشعرون بالفراغ. أشعر وكأن بإمكاني أن أكتب قصيدة. ليس من السهل كتابة الشعر أبدا. هنا منزل أوساتو. كيف حالك أمي؟ آكو، لا يمكنني أن أكلمك الآن. ماذا هناك؟ لا شيء، أردت سماع صوتك فقط أمي. خيرا آكو. أنا وحيدة الآن. هكذا تكون الحياة في بعض الأحيان. أمي، زهرة الحياة عمرها قصير، فهل تولد الزهور ليستعملها الناس وتموت بعد ذلك؟ ما الذي تقولينه؟ هل تقرأين كتابا غريبا أم ماذا؟ أنا جادة. وداعا الآن، عندي
لقد عاد. ها؟ الأنوار مطفأة. ترى أين آكو؟ ها؟ آكو، أنت هنا؟ مساء الخير أمي. ماذا بك آكو؟ أمي، أخبريني ماذا تعني لي حياتي؟ ها؟ ما معنى السعادة بالنسبة للمرأة؟ أيزعجك شيء؟ لقد كنت أفكر. آكو، لقد جلبت لك الكعكة التي تحبينها، ما رأيك؟ لا شكرا لك يا أمي. أنت بخير آكو؟ لا. ليتني أعرف ما بها. آكو، ماذا عن العشاء؟ أنا ذاهبة إلى السوق الآن أمي. لا، سأذهب أنا اليوم، ما رأيك؟ أرجوك لا تتعبي نفسك، أنا سأذهب. لا بأس، ابقي أنت هنا، دائما تقومين بالتسوق. باي. ما بك أمي؟ جونيتشي، إنها آكو. ما بها؟ إنها تعاني من اضطراب عصبي وليست بحالة طبيعية أبدا. ماذا؟ اضطراب عصبي؟ حتى الأشخاص المرحون مثل آكو يتعكر مزاجهم أحيانا. أمي. صعب جدا. ماذا تفعلين؟ لا شيء. أكو. استيقظ تارو. حسنا، لا بأس، أنا سأحضره. لا بأس، اطمئني. ولكن يجب أن أذهب. ما رأيك أن تستريحي قليلا آكو؟ هيا جونيتشي. ما بك أمي؟ أسرع وأحضر تارو. حسنا أكو، سأعتني أنا بتارو وأنت تحدثي مع أمي. تارو. تارو حبيبي، ما بك؟ تعال إلى جدتك. أمي، ماذا عن أكو؟ تعمل بجد لكتابة الشعر. ولكن هي بالفعل مصابة باضطراب عصبي أمي؟ جونيتشي، لا تقل هذا عنها. لا أعرف ماذا أكتب. أعرف، إذا شعرت برغبة في الكتابة ما عليك إلا أن تتذكري شعورك عند الولادة. الأفضل أن أتصل بهيرومي لأتحدث معها. نزل عقاب. هيرومي. أكو، فهمت ما الذي كنت تتحدثين عنه هذا الصباح. حقا؟ أعلم أنك تعتقدين أنني محظوظة، ولكن أنا أيضا أشعر بالوحدة عندما أكون وحيدة. صدقيني أنا أحس بعدم الرضا. هل تسمعينني؟ إنها الوحدة. أكو، إننا نتزوج وننجب الأطفال ثم نربيهم، ولكننا نحس بالوحدة. أكو، كوني قوية. عندما تغرقين في تربية الأطفال تشعرين بالوحشة فجأة. إن ذلك طبيعي. ولكن ما أن تفكري بالوقت الذي تمضينه مع طفلك وأنت تربينه، وبالسعادة التي جلبها لك سيزول كل الشعور بالفراغ. هيرومي، تقربي أكثر من طفلك. فماذا سيفعل الطفل دون أمه أكو؟ أكو، لا تستسلمي يا عزيزتي. نعم، ولكن أنت اتصلي بي في أي وقت، لا تترددي أبدا. باي. نعم، شكرا لك. لقد تلاشى ذلك الشعور الموحش وشعرت بالجوع فجأة. أكو. لا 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 لا. ألا ترى حبيبي؟ ما يهدأ فورا معك. الطفل بحاجة لأمه. ما أجمل أن أضمك إلي بدفء وحنان يا طفلي الحبيب، فأنا أمك التي ولدت يوم ولادتك. شان، أعطني إياها. أكو أصبحت شاعرة. شان، لا تسخر مني. أعطني إياها. هيا. ما الذي تفعلانه؟ ستسقطان تارو. توقفا. تارو.